شباب راح اراويكم مهندس عراقي هنا، طبعا بعده صغير بس ما شاء الله عنده مستقبل. شلون يسوي السيارة مالته. قوم راويهم شلون شغل ال headlight مالتك. والله طاح ال headlight عندي. ايه كنت امشي يمكن 70 واندعمت السيارة وصلحت ال fender وصلحت كل شيء، بس بقت ال light. شلون يشتغل ال light بالله شغله؟ الله اكبر. طفيه. طب عرضك هذا مو جاي من الحمام مالتكم؟ لحظة لحظة لحظة، خرب يومك شغله. ركز كل زين. ايه الله اكبر. طب عرضك بدله خيط قوي للستيرن. طفي طفي طفي. ضحكني. ما بعد بيوت. شوف ال light الثاني، هذا ال light. لا هذا الاصلي، هذا لا ما يحتاج، شفناه. اراوي؟ ما يحتاج، لا لا ما يحتاج، لا هذا الاصلي شفناه ما يحتاج. لزقت خو ما لزقت. okay. ما اعرف شلون اشغل ال light. لا تدير بالك، لا تدير بالك، لا تدير. مهندس انت، بس مهندس، بس تهندس بس ما تعرف تشغل. بلي. شوف. الله. رجع. شوف. رجع. هذا يا دي انت شو مسوي؟ ايش صانع؟